350 مرضا نادرا في الجزائر هو رقم مخيف مقارنة بعدد المصابين بالأمراض النادرة، فآخر الإحصائيات التي كشفت عنها وزارة الصحة تشير إلى وجود أكثر من 10,000 مصاب، 50% منهم تابعوا علاجهم على مستوى المؤسسة الاستشفائية بالوطن، فيما يقول الخبراء أنه يصعب إحصاء المصابين لعدم وجود مخبر مرجعي لتشخيص الأمراض النادرة. 2013 درنا بعض الاحصائيات، لقينا عندنا هنا في الجزائر 380 مالادي، ماشي مالاد، 380 مالاد. يا دي مالادي كي نديروا دياغنوستيك بريكوس يقدروا يا ان تريتمون. باغ اكزومبل كيما لا مالادي غوشي، لا فينيسيتونورين، لا تيروزيديمي، هادو يا ان تريتمون. صعوبة تشخيص هذه الأمراض أرق المرضى وزاد من معاناتهم في وقت تحصي فيه منظمة الصحة العالمية 8,000 مرض نادر في العالم. البامي جو ديجا بعثوني لمصطفى قالوا لي كا اورجون، هاي كي لحقت لتماك ومن بعد بداو يتجايو فيا، فهمتي؟ ومن بعد دات لي اديو، دات لي دات تو كاع واش كاين واش لازم، كل واحد واش يهضأ ليه، واحد يقول لي عندك خانيوستينوز، واحد يقول لي ايديتا، واحد يقول لي ميكروسيفالي. التشخيص ما كاش، يعني المريض ولا الاهل تاعو، يعني خصوصا الاهل تاعو يروحوا من الطبيب، يبعثوهم للطبيب وهذاك راه يدور، ودي فوا يديروا سي سكون ابيل اون ايغونس دياغنوستيك، التشخيص ما كاش. ولتسهيل عملية تشخيص الأمراض النادرة في الجزائر يعمل الخبراء لإنشاء مخبر مرجعي لتشخيص الأمراض النادرة، علما أن هناك 5 أنواع من الأمراض النادرة يمكن كشفها بفضل تشخيص ما بعد الولادة.